الباذنجان، كما احنا نسموه باللغه الدارجه الدنجال. الباذنجان يجي شكله كما هكا، وبعض الولايات ولا بعض المناطق راح تصيب اللون تاعو ابيض او ابيض مع احمرار، كاين بعض الولايات تصيب اللون تاعو اسود، يسموه الباذنجان باللغه العربيه الفصحى، وحنا بالدارجه نسموه الدنجال. هذا هو الدنجال. هذا الدنجال، وشنو الحوايج اللي في الدنجال اللي راح نعطوها لنا؟ اولا هو بسم الله وكفى، والصلاه والسلام على النبي المصطفى. اخوة الكرام، جدد بنا اللقاء اليوم ان شاء الله في حلقه جديده، موضوع جديد في اطار تربيه الارانب. عدنا معكم والعود احمد. اليوم ان شاء الله رايحين ندرسوا مع بعضنا ونشوفوا مشكله عدم الرضاعه عند الامهات. لأغلبية المربيين بصفة خاصة المبتدئين ولا الهواة عندهم مشكلة في الرضاعة، خاصة في الأيام الأولى ولا في الأيام الأخيرة أثناء تربية الأرانب. بطبيعة الحال من المعروف ولا من البديهي كي نقولوا مشكلة رضاعة، اللوحو السبب تاع المشكلة هذا يكون للأم. الأم علاه ما ترضعش، وإذا كانت ترضع بكميات قليلة. من المشاكل اللي راح ينصيبوها في هذه الحالة أن الخلفة اللي هم الجراء الأرانب ولا الصغار تاع الأرانب ما يطلعوش بصحة جيدة، هذه الحاجة رقم واحد. ما يحولوش في الميزان، نلاحظوا وجود نفوق موت للخلفة. لاحظوا ثاني من المساوئ اللي رايحين نصادفوها سلسلة الأم. سلسلة الأم تصيب الأم بعد الميلاد تضعف لدرجة أنها نقول احنا مرضى السلسلة هذه. تلاحظ أن الجهاز الهيكل العظمي تاع الأم واضح من خلال الشعر. هنا الأم راح تضعف بزاف بعد 10 أيام من يوم الميلاد، ماكش راح تقدر تلقحها. الأنثى ماهيش راح تستجيب أنها تكون عندها جهوزية للتلقيح. نظرا لواش؟ نظرا لأنها ترضع، كمية اللبن ماهيش تنتج في كمية كبيرة، والاستهلاك تاع العلف ولا الاستفادة تاع العلف ما عندهاش استفادة فيه. من المشاكل الثانية اللي نلاحظوها في الرضاعة، يلاحظوها المربيين في 10 أيام الأخيرة قبل الفطام. إذا كان مثلا افترضنا أن الأرنب ولا الخلفة هذا راح يرضع مدة 35 يوم اللي هو يوم الفطام، نلاحظوا من يوم 25 حتى اليوم 35 هذوك الأيام راح تنقطع فيها الرضاعة 100% بالنسبة للإناث. الأم ما تكونش ترضع. علاه؟ بطبيعة الحال الأم في ذيك المرحلة راح تكون بالحمل، تكون كما نقولوا احنا بالدارجه، تكون بالحضان تجهز في الحمل القادم في القلب باه تولد الميلاد الثاني. في هذيك الايام يكونوا الجراء انتقلوا من مرحله تاع رضاعه اعتماد كلي على الرضاعه الى مرحله اخرى اللي هي مرحله تقاسم المسؤوليه. تكون الجرو ياكل ومن ناحيه ثانيه يعتمد ثاني على الرضاعه. اذا تخلات الأم في الأيام الأخيرة على الرضاعة، ما حبش ترضع الجراء وما أنجتش اللبن، راح يكون التحويل تاعو ضعيف، توصل أنك تفطمو على لاش 35 يوم الميزان ضعيف 300 أو 400 غرام، 300 أو 400 غرام حتى 600 غرام أو ماكسيموم. هنا يقول لك المربيين، يقول لك المشكلة وين؟ المشكلة منبع المشكلة هو من الأم. الأم إذا كان ما انجتش الحليب اوتوماتيك راح تضيع الخلفه تاعها، وهي كمان كذلك راح تضيع. هنا نعطيكم وصفات لزياده اضرار الحليب، تعزيز جسم الانثى باه يعاود ينهض بعد الميلاد. اذا كان ولدت الام، من العلامات اللي راح نلاحظوها اولا رايحه تضعف بسبب نقص الكالسيوم. هي بطبيعه الحال مادام هذه الام جرات اوتوماتيكمون هذوك الجراء راها مجموعه كتله لحم وعظام منين؟ من جسم الام. الام رايحه
تغذي هذون الجراء في البطن تاعها ماده تاع كالسيوم وحديد وفيتامينات، اوتوماتيكمون هي رايحه تضعف بزاف. اذا كانت نسبه الكالسيوم ولا نسبه الحديد ضعيفه في العلف، هي راح تبدا تمتص من الجسم تاعها باه تعطي الجرا تاعها. هنايا بعد الميلاد راح تكون في حاله كارثيه. قلنا من العلم من كما نقولوا احنا من الحوايج اللي نديروها بعد الميلاد، اللي شفناها بعد الميلاد مباشره. قلنا لازم اولا نحاولوا نحصنوا الام من اي امراض فيروسيه ولا بكتيريه ناجمه عن الميلاد. قلنا نحقنوها بمضاد حيوي بعد 8 ساعات حتى 12 ساعه من الميلاد. في اليوم الثاني او الثالث قلنا نستعملوا كالسيوم، نعزوا الام هذه بالكالسيوم اللي فقدته اثناء الحمل واثناء الميلاد. هنا الكالسيوم بعد ما نعزوا الام به لازم نزيدوا ندعموها ماده اللي هي وين تقوي من افراز اللبن وتكون غنيه بالحوايج اللي نحتاجوهم اللي هما الكالسيوم والحديد والفيتامينات. هذول 3 حوايج لازم نوفرهم للام باه تنتج الحليب. نعطيكم بعض الوصفات، مش وصفات، هي وصفه احنا نستعملوا فيها. قلنا احنا اذا كانت الام ماهيش ترضع تعطيها المعدنوس او الحشاوش وركتين او 3 في النهار باه تعزز، باه تنشط غدد الرضاعه باه الام تنتج الحليب. هذا بالنسبه للمعدنوس. قلنا ثاني في وصفه اخرى، قلنا باللي الام تقدر تعطي لها التمر اللي هو غني بالجلوكوز، اوتوماتيكمون راح ينشط الام وراح ينشط الخلايا هذه باه تنتج اللبن، تنتج الحليب للصغار. اليوم نعطيكم وصفه اخرى جديده نستعملوا فيها دائما مع كل ميلاد، وهي تتوفر كميه كبيره في الصيف حتى من اواخر تاع الخريف، وثمن تاعها رخيص، يقدر اي مربي يقتنيها من السوق، ماهيش حاجه كبيره، الثمن تاعها ماهوش كبير بزاف، اللي هي الباذنجان كما احنا نسموه باللغه الدارجه الدنجال. الباذنجان يجي شكله كما هكا، وبعض الولايات ولا بعض المناطق راح تصيب اللون تاعو ابيض او ابيض مع احمرار، كاين بعض الولايات تصيب اللون تاعو اسود، يسموه الباذنجان باللغه العربيه الفصحى، وحنا بالدارجه نسموه الدنجال. هذا هو الدنجال. هذا الدنجال وشنو الحوايج اللي في الدنجال اللي راح نعطوها لنا؟ اولا هو عنصر غني في هذا نوع من نوع الخضروات، غني بالكالسيوم، غني بالحديد وفيتامين سي، وغني بالفيتامين بي 12، وهذول اللي رايحين نحتاجوهم باه الارنب تنتج الحليب. هذول الحوايج اللي تحتاجهم الارنب. اذا كان الارنب ضعيفه بعد الميلاد اوتوماتيكمون راح تحتاج الكالسيوم وتحتاج الحديد اللي فقدته اثناء الحمل اللي رايحين نصيبوهم في الباذنجان. وبالنسبه للفيتامين سي راح يرفع لها في المناعه تاعها، وفيتامين بي 12 كما نعرفوه يجهز لنا للخصوبه تاع بعد 10 ايام. كما هاك نكونوا درنا فتحنا لها الشهيه للام باه تستهلك علف اكثر، داركنا النقص تاع الكالسيوم وتاع الحديد، غدا نشطنا الغدد تاع انتاج الحليب. كما هاك في ظرف من اول يوم استعمال راح تلاحظ باللي الام عندها انتاج كبير للحليب. اذا انتجت كميه كبيره للحليب رايحه تدارك موت الخلفه، رايحين جراتها وحيطلعوا في الميزان، اذا رضعوا مليح يطلعوا مليح في الميزان. ولي ديجور توالى ما يكونش عندها نقص في الكالسيوم، معناتها اذا كان ما عندهاش نقص في الكالسيوم وهي بالحمل ولا بالاحضان ماهيش رايحه تتوقف على انتاج الحليب، معناتها تكمل الرضاعه تاعها حتى ل 35 يوم. نكون وصلنا في هذه المرحله ان الجراء راح يوصلوا لنا ميزان مليح، ممكن حتى نتعداو لنا 2 كيلوغرام. طريقه التقديم نتاعو، اولا هو ماهوش عنصر ضار، ماهوش كيما الخضروات الاخرى سلطه ولا ليك نقول لك ما تعطيولهمش هو رايح يضرهم حاجه خضراء. هو عباره عن خضره طازجه، اولا راها طازجه. اولا كي راح تستغل واش راح دير لهذا العنصر، واش راح دير له؟ اول حاجه اولا كي تقتنيه راح تغسله، وإسيك تكون تغسل فيه، اغسله بالماء ودير فيه شويه خل، من ناحيه انك ممكن هذا ترش عليه مجموعه من
مش عارف مبيدات ولا مجموعه من الادويه ولا اثناء الزراعه تاعو. معناتها كي تكون تغسل فيه ايسي او ماكسيموم انك تستعمل الماء والخل اثناء الغسل نتاعو. بعد ما تغسلوا رايح تنشفوا بطبيعه الحال ورايح تقدموا الارانب. طريقه التقديم حاجه سهله فصيل. يسي انك تعطي، مانيش عارف انا اذا كان هذه حبه باذنجان شويه كبيره، يسي تقسمها مثلا باركات، تقسمها على 4، تعطي لكل طرونسون ربع على حسب الكبر تاع حبه الباذنجان. مثلا هذا ربع. هاو طريقة التقديم رايحة تكون سهلة فصيل، ماهيش حاجة كبيرة بزاف، ماهيش رايحة تقلق. تشوفوا مع بعضنا مثلا هذه الأم، مش عارف إذا قدرنا نحدوا مثلا هذه الأم هاي ديجا معها خلفة تاعها، واش رايح دير؟ هذا رايح تهبط، هاي وين هنا يترضع ديجا كما راكم تلاحظين، راهي يترضع مالغري الجرا تاعو حرام كبار، راهي مازال تترضع وبكمية كبيرة، ودير كود الجرا تاعها نفسهم بعد ما بدينا نقدموا لها في الباذنجان. واش راح دير؟ رايح اوتوماتيكمون غير تحطو غير هاك في لاكاش، ما تحطوش تحت باه يطيح. يسي كفايه ستوبي هي رايحه تاكل. لاحظوا معنا فاتح للشهيه بدرجه كبيره بزاف، الارانب يحبوه بزاف، ما هموش رايحين يتوقفوا على الاكل تاعو، كي تاكل راح تبان لك الريزلطا في ظرف قياسي. كاين بعض يقول لي يا ودي اذا كان حطيته الجراء شويه كبار وياكلوه معاه الخلل وين ما يديروا حتى مشكله، كي ياكلوه الجراء ثاني راه مليح ليهم ماهوش رايح يضر. الكميه ما تسيش تعطي كميه كبيره، ماكش راح تعطي 2 حبات ولا 3 حبات تاع باذنجان كبار الارنب الواحد، سي تعطيها نص او ماكسيموم، تعطيها كل نهار تعطيها نص حبه باذنجان. معناتها كل حبه باذنجان تاع الوزن نتاعها حوالي 100 غرام ولا 200 غرام، راح ديفيزيها بار 2 تعطيها 2 فمه. بالنسبه للجرا قلنا ماهوش راح يضرهم وراح يعاونهم بزاف. كيما هاك ان شاء الله نكون وصلنا لنهايه الحلقه. ما تنساوش اشتراك في القناه، دعموا شويه القناه باه توصل. عدنا معكم راه مع بدايه الموسم الجديد، وان شاء الله في هذا الموسم راح نقدم لكم معلومات اخرى واضافات اخرى اللي راح تساعدكم وباه تطوروا شويه في هذا المجال. ان شاء الله نطوروا كامل مع بعضنا ونتبادلوا المعلومات. اي انسان عنده اي سؤال ولا اي استفسار في اي موضوع في مجال تربيه الارانب، لي كومونتير ولا التعليقات راه موجوده، يتفضل. الرقم الخاص راه متوفر، كل وسائل الاتصال راهي متوفره، وإحنا نبقى معكم في الخدمه. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.